وما أريد منهم أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إلى الله سبحانه وتعالى سون الناقانين على فتركم على إلا ليعبدوني إن اللي عملكم ينجي على فتركم على ماو وديز عالم يمتان بيت إبادة مالتنا إني سيساي ألتيكاتهم ألتنسوا الفلقم وما أريد منهم أن يطعموني إن دابلونيم الفلقم يلال إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين الله سبحانه وتعالى سجنوا على رزبات بزور رزق إمسات كيتانو ذو القوة يا حيلنا يا أتم يقولبت بالبيتنو المتين بتأم تنكرا يهونا يتانو بلو نفسون قلت الله سبحانه وتعالى سلزه يتززنو بإبادة نونجي دنيا لما شبركنا بدنيا لي لما الفات عليهم هن سنل مكسب يلهم مالات عليهم منقد يلهم مارس يلهم زنبلن جاتجين أطفن نكمت مالات عليهم دنيا متاسفل قالج جن دنيا لآخرة سببنات ودا آخرة مشجعريانات لمالاتنو بس عيناتهم سوالي بيجات أدرجو لباتهم سوالي بيجات أدرجو لمالاتنو تزوج آيات بفيت هون يجين آيات تكررنا بفيت إلى آيات الله يتيازنوا ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى له ولا تمدن عينيك عينوتشين أتقوت تلال أتسنزر بتأمالتنا